السلام عليكم. أقمشة جملة أنواع مختلفة، بس أنا راح أصور لكم هسه تقريبا كل الأنواع الموجودة. هذا الكشمير الإيطالي موجودات من عنده كميات كلش هواي. عندكم هذا اللينن السادة، عندكم هذا الكشمير السادة الإيطالي اللي هو هذا، عندكم هذا الكشمير الإيطالي اللقر يسمونه، نوعياته هيك مختلفة تجي كلش هم حلوة. هذا اللينن السادة كميات كلش كبيرة. نجي هنا عندكم الكشمير التركي المشجر اللي يخبل، شوف الشكل مالته، شوف الأشياء كلش حلوة. أنا ما أقدر أصور لكم علاقة علاقة لأن أنا مصورهن وناشرهن، بس هسه اللي حاب يحجز خليه يحجز، اللي حاب يفتح مشروع بسيط أنا وياه ما يخسر أبد، القماش ما يخسر. شوف يوم بيوم ألوان جديدة يوم بيوم، بعد جمال. أصور لكم علاقة واحدة يوم بيومه، شوفوا هيك أشكال تجيكم كلش حلوة. شوف ما شاء الله أشكال كلش حلوة مرتبة. اللي حاب يحجز التركي اكو لمعك بدون لمعك، كل الشغلات اللي رايدينها.